السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كدرتو مع هاد الشتا اللي عطانا الله، الحمد لله عليها والشكر لله. حنا طلبناها وربي استجب الدعاء ديالنا وعطانا الشتا، الحمد لله عليها، الحمد لله والشكر لله. اليوم الغزالات ديالي هاد الصباح ان شاء الله صباح متميز، صباح زوين، صباح الفرحة، صباح السعادة، صباح النور والانوار، صباح زوين زوين زوين. كاين معايا بنتي، جات بنتي الصغيرة والكبيرة جاو لعندي، انا ندوزها نوريها لكم. المهم الغزالات ديالي واحد الفرحة اليوم، بنتي راه نجحات بفضل الله وبفضلكم والدعوات ديالكم، دعيتوا معاها وشاركتوا معاها يوم من الامتحان ديالها. دابا بغات تشارك معكم الفرحة ديالها، وراه هي اللي بغات تصايب لكم هاد الكيك ديال اليوم، هي اللي غادي تصايبو. انا غادي نهضر ولكن يديها هما اللي غادي يبانوا. غادي تصايبو حيت عندها الحفلة في العشية، بغات تصايب هاد الكيك هذا وبغات تشاركو معاكم وتشارك معاكم الفرحة ديالها وتقول لكم بانها راه نجحات، والحمد لله والشكر لله. ما نطولش عليكم واخا اصلا طولت عليكم بزاف. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندنا جوج ديال البيضات، جوج معالق كبار ديال الكاكاو، جوج خمارات الحلويات، 3 ديال الهرنيس، كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في هاد الكيك هذا. ندوزو لطريقه التحضير. هي دابا بنتي غادي تصايب لكم الطريقة. غنديرو جوج ديال البيضات، غوتي شوية نايله. غنديرو جوج البيضات في مولينكس. شنو غنتبعو البيض؟ غادي نديرو سنيده من مورا البيض. هاني هذيك نحيدها عليك نعاونك. سنيده، نديرو سنيده. مورا سنيده غادي نديرو الزيت. نديرو كاس ديال الزيت، كاس ديال الزيت. وموراه غادي نديرو كاس ديال الحليب. كتبان لك هاد الكيكه ساهله ولا واعرة؟ ما عرفتش. oui اسهل ما يكون. وغادي نديرو مورا الحليب غادي نديرو كاكاو، كاكاو مر. كتقولي للبنات باش يتساوموا يزيدوا يصايبوها راسهم. يصاوبوها غير بوحديتهم البنات الصغار اللي قدي، وخلي صغر مني كلشي غادي يعرف يصاوبها. بمناسبة النجاح ديالهم او لا عندهم شي عيد الميلاد او لا بغاو يصايبوها يفاجئوا بها شي، يفاجئوا بها العائلة ديالهم. يلا شنو ديري دابا؟ ودابا غادي ندير هرنيس، درت ليه بحال هكا. خلي هرنيس طحني هادو معليش. يلا طحني، غطي النص وطحني. صافي هكذا. صافي. صافي. شنو ديري دابا؟ دابا غادي ندير ال sachet ديال الخميره، خمارة. شحال ديري؟ غير وحده؟ غادي ندير جوج ديال الساشيات. يلا ها هي الثانية. لا صافي. ودابا غادي ندير هرنيس. ها هو راه درت ليه بحال هكذا، ما خليتوش هكا كبير، نديرو كله. ديال هيرنيس. درتي ثلاثة؟ ثلاثة ديال الهرنيس. دابا غادي تطحنيه عاوتاني. عاوتاني دابا غادي نطحنو. صافي دابا حبستو. صافي بركة عليها. بركة. دابا غادي تدهني الطاوه. ندهن الطاوه باش نكب فيها هاد الخليط. ودابا غادي ندهنو هاد الطاوه بشوية ديال الزبدة كلها ندهنوها. حتى الجناب كندهنو ليها حتى الجناب ديالها كلها. هي كتعاوني اختي الصغيرة. كتعاونوا بجوج. بعد ما دهنت الطاوه كلها بالزبده غنشد دابا الخليط وغادي نكبو عليها كلها. دابا غديريها في الفران. دابا غادي نديرها في الفران، غادي نشعل عليها غير من التحت وما خصناش نحلو عليها تدوز نص ساعة. تدوز نص ساعة عاد نحلو عليها. وما كتشعليش عليها من الفوق؟ لا نشعلو عليها غير من التحت. دابا غتشعلي عليها شوية من الفوق ملي شوية تدوز نص ساعة. ملي تدوز نص ساعة نعاودو نشعلو عليها من الفوق. صافي وتخرجيها. صافي. ومني غادي نزوقها، مني غادي نخرجها غادي نزوقها معاكم. لما درنا الكيك في الفران دابا غادي نصاوبوا الكريمة ديالو اللي غادي نديرو فيه. غادي نحتاجو فيها معلقه د الكاكاو، 2 معالق د السنيده، ومعلقة د النشا والحليب. شحال ديال الحليب؟ ساترس كاس الحليب، كاس ديال الحليب. دابا غنديرو فوق البوطه. غادي نديرو فوق البوطه الحليب. غنشعلو عليه البوطه شوية. وغادي نديرو فيه النشا وكاكاو وسنيده. والحليب تيكون بارد؟ كيكون بارد الحليب. دابا درتهم. دابا غادي نبدا نخلطو ياك. تخلطي دابا مزيان. دابا غادي خصنا نخلطوه مزيان مزيان مزيان. ما تحيديش يدك منه، تبقاي غنبقى نخلطو نخلطو نخلطو. قولي البنات ما تحيدوش يدينا منه. ما خصناش البنات نحيدو يدينا منه، خصنا نبقاو غير نحركوه. ما تخلعوش البنات الا سمعتو شي صوت، هادي راهي اختي الصغيرة. ما نحيدوش يدينا منه، نبقاو غير نخلطو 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 حتى ما يبقاوش لنا داك الكويرات ديال تيعقاد ولا كريم. راه كما كتشوفوا معايا راه بدا كيعقد، نشوفوا كي ولا داير ولا على شكل كريمة، كيجي فحال دانيت بحالو بالضبط. حسن ما نشريو دانيت من الزنقة ما عرفوش شنو فيها. وهذا المغرفه ووريهم بان بدا تيعقد. ضروري خصهم يديروا مع هذا العود بدا تخوي باش يشوف. ما بقاش خفيف بحال قبيلة. ولا صافي هو قادنا. نديرو واحد المعلقة العود تكون طويلة باش معلقه العود ما يضرهمش في يديهم. معلقه العود كي قالت لكم ماما ديروها طويلة باش ما يضركمش البخار في يديكم، باش ما تحرقوش، باش ما تحرقوش. شوفوا بنتي اش دايرة ليا، شوفوا كتلعب ليا بالماعن. واش حتى نتوما وليداتكم تيجيو يلعبوا لكم بالماعن؟ ها انت كتخلي اللعاب ديالها وكتجي تلعب ليا بالماعن. ها نتوما كما كتشوفوا، ها نتوما شفتوا. قولي السلام، قولهم ça va. هي الكيك اللي بعد ما خرجنا، هذه هي الكيك بعد ما خرجناها من الفران وطابت. دابا كنديروا فوقها la sauce chocolat بحال هكا اللي صاوبنا، اللي déjà صاوبناها معاكم. دابا غادي نزوقوها بهاد الملونات هكذا ديال الزواق، نزوقوها. هاد اللوينات هادو كنزوقو بهم كيجيو عاطين وزويونين في اللون ديالهم والشكل ديال الكيك ديالنا. صافي تقولي تكون معايا. البنات عرفتوا ريحتها زوينة وداك la sauce ديالها زوينة، عرفتي تشهيت نذوقها وما نكذبش عليكم، بغيت غير نذوقها دغيا وبغيت نشوفها كي جات، ولكن عرفت la sauce جات زوينة، la sauce chocolat. وصافي هذا هو الشكل النهائي ديالها. ودابا غادي نخليكم مع بعض اللقطات من الحفل ديالي مع الاصدقاء ديالي ان شاء الله بالنجاح ديالنا. برافو، عارفه والمستوى شحال. يلا البنت غادي تهضر البنيته. لا هادي لا راه هي قالت شي حاجة. لا اللي يعرف راسو وشحال ماشي مشكل. انه هاي خصك دابا انت شحال جبتي؟ دابا انت الا جبتي 8 واخا جبتي 8 حاولي تزيدي. كلنا اننا ان شاء الله نزيدو القدام، نزيدو القدام. قلبت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر أي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسرت شخصا آخر كي أتفاخر. كنشدوه الصحابة رضوان الله عليهم في المدينة فاش كان النبي صلى الله عليه وسلم هاجر وجاي من مكة للمدينة. هذاك النشيد زعما زوين، كلشي الجداوات حافظينه، الامهات حافظينه، وزوين حتى الاجيال يحفظوه. شكون يقول لي هذاك النشيد؟ باش يبدا مسيره. غادي بحال قالت لي ممكن نقول لكم الجوكر ممكن يساعد خالتي ما يساعد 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 الشعب. نقولوا طلع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها الحجرين من ثنيات تستك la maîtresse ديالكم. في الحقيقة انا غير كموجهه، راه المجهود اللي درتوه انتم اللي درتوه، النتيجة اللي حصلتوا عليها راه من مجهودكم انتم، اما انا غير كنوجهكم. انا غير كنوجهكم، راه المجهود الكبير عليكم انتم، وانتم ما شاء الله عليكم متابعات ومتابعين.